الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ما إن نادى المنادي إلا وأتيت مسرعا. كان عندي محاضرة اليوم في شرغم العيد. أنا في شرغم العيد قبل أذان العصر ب5 دقائق كان الشيخ يقولنا، فأجلت المحاضرة يوم الخميس لأن الزاوية القادرية احنا جزء منها، نتمثل هويتنا وثقافتنا توجهاتنا. جئت مسرعا. كنت كلمة احنا عن المسجد الحرام والمسجد الأقصى المذكورين في سورة الإسراء. ماذا يمثل المسجد الحرام والمسجد الأقصى؟ هم أول ما بنيت الأرض من المساجد. أبو ذر الغفاري رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا يا رسول الله أي المساجد بني أول؟ قال المسجد الحرام. ثم أي يا رسول الله؟ قال المسجد الأقصى. قال كم بينهما؟ قال 40 سنة. منذ أن بدأ الله يبعث الأنبياء والرسل ما كانش نبي أو رسول أقام بناء للدين يعبد فيها الله إلا سيدنا إبراهيم. قبل كرسل لم يبنوا مسجدا، لا نوح ولا النبي هود ولا النبي صالح. النبي الرابع هو النبي إبراهيم. إبراهيم كلفه الله بمسؤولية. باش نفهموا مليح قضية الدين فوق الأرض. قالوا إني جاعلك للناس إماما. أنت يا إبراهيم تستحق أن تكون رسولا لكل الأمم والحضارات لكل الشعوب. وش معنى إماما؟ ممكن واحد يفسرها لي. إني جاعلك للناس إماما بمعنى قدوة. الدين هو القدوة. الدين ليس طقوس وليس إشكال وليس صور. الدين أخلاق، الدين تعامل، الدين سلوك، الدين عمق في الحياة. الدين هو القدوة. الذي ليس فيه قدوة مش متدين، حتى وإن كان يؤمن بالدين لكن غير متدين. إبراهيم الخليل لما شعر أن هذه مسؤولية باش يكون قدوة لكل الحضارات قالوا يا الله ومن ذريتي، يعني اجعل من ذريتي قدوة للبشر يقتدى به. الله تعالى هل قبل منه هذا الطلب أم لا؟ وش رايكم الآن؟ قبل منه بشرط، قال لا ينال عهدي الظالمين. يا إبراهيم سأجعل من ذريتك من يكون قدوة يقتدى به، ولكن الذين يصدر منهم الظلم والبغي والعدوان سأسحب منهم مسؤولية الدين، وظائف الدين، دور الدين. مستحيل أن يكون القدوة ظالم أو فاسد أو منحرف. مفهوم هذا؟ إذن منذ البداية الله أعلن وقرر في هذه الأرض أن من ذرية إبراهيم 2. هناك أمة عادلة تصلح يقتدى بهم، وهناك أمة من ذرية إبراهيم أيضا لا تصلح لأن الظلم سيصدر منهم، وبالتالي دورهم في الأرض مؤقت. باش نشوف إلى مسألة الإسراء والمعراج. الأمة الأولى رمز لها إبراهيم ببناء في مكة، بنى البيت، ثم علم ابنه إسماعيل الطواف، وأيضا شرع في هذا العهد الأضحية ورمي الشيطان بالحجارة. هذه أمور شرعت، وهذه الأمور أحياها النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما بعث الله، وأصبح جزءا من دين النبي محمد. ثم ذهب إلى الشام، لأن إبراهيم كان في الشام، كان يسكن في فلسطين.
مع ابنه إسحاق ومع زوجته سارة. ماذا بنى محرابا صغيرا كان يتعبد فيه، ولم يعلم ابنه إسحاق الطواف، علمه فقط الصلاة والتعبد والدعاء ليس أكثر. معنى هذا المكان سيشهد ظهور أمة لها دين، وهذا المكان سيشهد أيضا ظهور أمة لها دين. أي الأمتين تكون قدوة للعالم؟ هذا ما سنراه. إسماعيل عليه السلام عندما علمه أبوه الطواف ظل يطوف بالبيت، والطواف ظل متواصلا ولم يتوقف. هل توقف الطواف؟ أبدا. حتى في زمن كورونا إذا تتذكروا كورونا التي أوقفت العالم الطواف لم يتوقف. المملكة العربية السعودية وكذلك الحجاج ما تستقبلش الحجاج من الدول، لكن فرضت على أهل المملكة أن يحجوا باش يبقى الطواف والسنة، لأنهم لم يتوقف في سنة واحدة منذ زمن إسماعيل إلى يومنا هذا، ما توقفش. لكن المحراب كان يصلي فيه إبراهيم ثم مات. من بقي؟ إسحاق عليه السلام ثم مات. بقي بعده يعقوب وأبناؤه يصلون فيه. حدثت حوادث، اختفى يوسف عليه السلام. بعد 20 سنة ظهر أمره في مصر كملك من الملوك. ذهب إليه أبوه وسائر إخوته. ماذا حدث الآن؟ هجر المحراب. هو الفرق بين البيت الذي بناه إبراهيم في مكة والمحراب الذي بناه إبراهيم في فلسطين. البيت لم يهجر ولو يوما واحدا، لكن المحراب الذي بناه إبراهيم هجر. عندما غادره يعقوب وابناؤه كم هجر؟ كم سنة وهو مهجور؟ قداش سنة؟ كان بقي يعقوب وأبناؤه في مصر قبل أن يخرج به موسى من مصر 400 سنة. 400 سنة تحت الاضطهاد، اضطهاد فرعون. 400 سنة والمحراب موجود. موسى عليه السلام خرج ببني إسرائيل إلى أرض سيناء، وبقي المحراب موجود. بعد 200 سنة ظهر النبي داود. بعد 200 سنة من موسى ظهر النبي داود. النبي داود عندما صار ملكا على بني إسرائيل هو الملك الثاني في تاريخ اليهود. في تاريخ اليهود الملك الأول طالوت، الملك الثاني داود. داود عليه السلام أطلق على هذه المملكة اسم مملكة يهوذا. هذا الاسم ما كانش موجود. كانوا يسمون قوم بني إسرائيل وكانوا يسمون قوم موسى. الآن في زمن داود بعد موسى ب200 سنة ظهر هذا المصطلح، مصطلح اليهود، ما كانش موجود. من أطلقه؟ أول من أطلقه داود عليه السلام. سمى هذه المملكة باسم جده الأكبر ابن يعقوب، يهوذا ابن يعقوب. هو من سلالة يهوذا كما موسى من سلالة من موسى عليه السلام. موسى من سلالة لاوي. النبي يونس من سلالة بنيامين. داود من سلالة يهوذا. سمى هذه المملكة باسم جده فأصبحت تسمى اليهود. منذ ذلك الوقت صار هذا المصطلح يعرف به هذا القوم. حسنا، يهوذا أسس مملكة عظيمة وقوية وبقي في الحكم 50 عام ثم مات. من جاء بعده؟ ابنه سليمان.
شوفوا داود وسليمان في هذا الوقت كان يسمى الفترة الذهبية في تاريخ اليهود. أعظم فترة وأحسن فترة هي فترة الغزو، فترة الجهاد، لأن داود لما حكم المملكة فتح فلسطين كلها مدينة مدينة وخرج منها فلسطين، ثم فتح لبنان كلها، ثم فتح سوريا وأخرج منها فلسطين، وأصبحت مملكتهم موجودة هنا قوية جدا. ولما جاء سليمان فتح الأردن، ثم توغل في العراق حتى وصل مدينة كريت، ثم بعد ذلك دخل مصر ودخل جزيرة العرب حتى وصل إلى اليمن، وملكة سبأ أسلمت على يديه كما قص علينا. الآن كم سنة من موسى إلى داود؟ 200 سنة. وداود قديش محكم؟ 50 سنة. الآن 250. بعد سليمان حكم 25 عام. كم الآن؟ 275. نقولوا حوالي 300 سنة. هذه هي الأمة الفاضلة في تاريخ اليهود، في تاريخ بني إسرائيل. هذه هي الأمة الفاضلة. الآن بعد النبي سليمان تغير الحال. كيف تبدل الوضع؟ النبي سليمان عندما مات عليه السلام من حكم بعده؟ حكم بعده ابنه رحبعام، كان يسمى رحبعام، وكان رجل صالحا شديد العزم، كان زاهدا عابدا لله تقيا مثل أبيه. اجتمع عنده العلم من بني إسرائيل، الأشراف والأكابر جاءوا إليه وطلبوا منه طلبا، قالوا له: أيها الملك، إن ذاك قد حكمنا بنوع من الشدة والصرامة فخفف عنا، حنا نطلب التخفيف. سليمان كان متين الدين، كان يحكم مملكتين الإنس والجن، ولهذا كان قوي وصار كان شديد. بنو إسرائيل ما تقولش حكم سليمان، طلبوا من ابنه أن يخفف عنه. ماذا قال ابن سليمان؟ والله لن أحكمكم إلا كما حكمكم أبي أو إسرائيل، كرجل صالح. وخرجوا، لما خرجوا من عنده من القصر اتفقوا على الانفصال، أسسوا مملكة وانفصلوا، أصبحت مملكة اليهود يقول أبناء سليمان في بيت المقدس تسمى مملكة اليهود. المملكة الثانية مملكة بني إسرائيل. ماذا حدث بعد الانفصال؟ في رأيكم أمة تنقسم، تضعف، هذيك القوة ذهبت، هذيك الهيبة ذهبت، وبدأ التنازع بين المملكتين على أتفه الأسباب. هذا بعض المدن، بعض القرى والضواحي بالحدود، هذه تتبعني هذه تتبعك، ونشبت حتى اشتباكات عسكرية بينهما، وبدأ التنازع والتحارب والتباغض. فبدأت الدولتان أو المملكتان في الانهيار والتراجع. ولما تضعف المملكة ماذا يحدث؟ وانتم عارفين الآن الحكومة كي تضعف وش يحدث؟ يحدث تسيير في المجتمع، ويحدث فلاتات أمنية، تعد الحكومة مش قادرة تسيطر. وهذا ما وقع في بني إسرائيل، وهذا الذي أشارت إليه سورة الإسراء: وقضينا إلى بني إسرائيل في كتابه لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا. معناه سيصدر بالظلم والبغي والاعتداء والاستكبار، وتصبح التنازع بينكم والتصارع والاحتكاك يصبح شديد بينكم. الآن بعد سليمان حدث هذا الكل،
أول ما وقع الانقسام، والانقسام أدى للتنافس بين المملكتين، ثم التنازع والتناحر والاقتتال، ثم بعد ذلك ظهر التسيب في المملكتين والانحراف الخلقي والفساد الأخلاقي والمالي. ماذا حدث الآن بعد سليمان ب200 سنة؟ الله تعالى بعث أنبياء بعد سليمان. وش كان دور الأنبياء؟ بعث النبي الشعية، ظهر بعد سليمان ب50 سنة، ثم ظهر بعده النبي أرميا، ثم ظهر بعده النبي دانيال. النبي الشعية قتله قومه بنو إسرائيل، هذا أول نبي قتل في التاريخ، حفظوها هذا سجلوها. النبي أرميا قتل أيضا، ثاني نبي قتل. بنو إسرائيل الآن بدأوا يمارسون القتل على الأنبياء. النبي دانيال لم يقتل، لكن في عصره حدثت حادثة عظيمة. الآن احنا 200 سنة بعد سليمان. حسنا، ماذا حدث؟ حدث الغزو البابلي لمملكة بني إسرائيل. فإذا جاء وعد أولاهما، يعني إذا جاء وعد الفساد الأول، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، يعني أقوياء محاربين الشداء لا تقدرون عليهم. من هم؟ البابليون في زمن الملك بختنصر. بعض العرب ينطقونه بخت نصر أو بختنصر، على كل حال هو اسم مش عربي. حسنا، قاد حملة عسكرية وغزا مملكة بني إسرائيل واحتلها احتلال كامل. كيف عرفنا أنه احتلها؟ من خلال قوله تعالى: فجاسوا خلال الديار. ما معنى جاسوا خلال الديار؟ يعني كانوا يتحركون بين دياركم وفي أزقتكم وشوارعكم وفي الطرقات بكل حرية، لم يجدوا منكم ردا ولا دفعا لأنكم ضعفتم، وهم أقوى منكم فاحتلوا بلدكم احتلال كامل. هذا هو الفساد الأول الذي أشارت إليه سورة الإسراء. لماذا وقع هذا؟ هذا عقاب لأمة فقدت القدوة. في زمن موسى كانت قدوة، والله تعالى أنزل شريعة التوراة فيها حكم الله وفيها تعليمات لبني إسرائيل يجب أن يقتدى بها، لكن بني إسرائيل تركوها وخالفوا أمره وفسدت أخلاقهم وفسد دينهم، أفلست ما عادش عندها قيم دينية، فجاء العقاب، لكن عقاب مؤلم. حتى اليهود الآن يقولوا أكبر نكبة في التاريخ وأسوأ وأنكر هزيمة الغزو البابلي. علاش؟ لأنه أسقط مملكتهم إلى الأبد. منذ ذلك الوقت لم تعد مملكتهم، سقطت هذه المملكة في يد البابليين. ماذا حدث بعد ذلك؟ البابليون أسروا 40,000 أسير، أخذوهم إلى مدينة نينوى. وش تسمى الآن نينوى؟ ماذا تسمى الآن؟ الموصل الآن في العراق كانت تسمى نينوى. 40,000، ومن بين الأسرى النبي دانيال. النبي دانيال أسر أيضا وأخذ إلى نينوى ومات في العراق، ما ماتش في فلسطين. وبقوا هناك 40,000. ثم ماذا فعل البابليون؟ هدموا المسجد الذي بناه داود، لأن داود كان رجل مجاهد وغازي وكان فاتح ونشر عقيدة التوحيد وعقيدة الدين والأخلاق والفضيلة. ثم بحث عن المحراب الذي بناه إبراهيم فوجده فجدد بناءه. متى؟ قلت 400 سنة وهذا المحراب موجود. داود ظهر بعد موسى ب200 سنة، 600 سنة.
600 سنة والحرم مهجور. هل البيت الحرام هجر يوما؟ أبدا، منذ أن بناه إبراهيم إلى اليوم لم يهجر، والطواف فيه لم يتوقف. وش يدلكم؟ يدل على أن الدين الذي سيخرج هنا في مكة دين ثابت ودين باقي وخالد ومستمر، لا يمكن أن يتوقف أو ينتهي أو يزول أو ينقطع. ما معنى زوال الدين الإسلامي؟ قيامة القيامة. هذا ايش معناه؟ إذا كان الدين الإسلامي مات تقوم الساعة. الدين الوحيد الباقي، والدليل أن تاريخ البيت الحرام لم يهجر، بينما المسجد الأقصى هجر 600 سنة حتى جاء داود وجدد بناءه، إلا أن داود مات قبل أن يكمله. من أكمله؟ كماله ابنه سليمان، جعله بناء شاهقا وأطلق عليه اسم الهيكل. ما معنى الهيكل؟ هي كلمة عبرية معناها المعبد، العربية معناها المعبد. كان بنو إسرائيل يتعبدون فيه ويقومون به احتفالاتهم الدينية. هذا المعبد الذي هو شرف بني إسرائيل هو مركز الدين عندهم، هدمه البابليون. هذا أول إعصار يتعرض له المسجد الأقصى وأول احتلال في تاريخ المسجد الأقصى. احتله البابليون وهدموه عن آخره، هدموه تماما. وكان تحت المسجد مقصورة بناها سليمان كان يخبئ فيها التوراة، لم يعثر عليها إلى يومنا هذا، والتوراة اختفت. قديش قعدت التوراة في أمة بني إسرائيل؟ التوراة أنزلت على موسى، قلت بين موسى وداود 200 سنة، من بعد سمينا 300 سنة حتى سليمان 300، وبعد سليمان ب 200 سنة سقطت مملكته. قديش عاشت التوراة؟ 500 سنة فوق الأرض فقط، اختفت إلى يومنا هذا. التوراة الأصلية التي أنزلت على موسى اختفت في هذا الغزو إلى يومنا هذا. متى وقع هذا الغزو؟ سنة 586 قبل الميلاد، يعني قبل عيسى بحوالي 6 قرون. ولما اختفت التوراة الأصلية حرفها بنو إسرائيل، لأن الأصلية التي يقاس عليها غير موجودة. الله تعالى رفعها إليه تمهيدا لنزول شريعة القرآن. رفع الله تمهيدا لنزول شريعة القرآن الخالدة الباقية، صوت الحق، صوت الله الباقي إلى آخر إنسان في هذا الملك. حسنا، كم بقي الاحتلال البابلي في مملكة بني إسرائيل؟ 70 سنة، 70 سنة. والأسرى في نينوى في الموصل 70 سنة وهم أسرى. كم 40,000 بعد 70 سنة كم أصبح عددهم؟ أصبح كيف قال لنا الله عز وجل؟ لأنه النبيون بعثهم إلى هؤلاء الأسرى، وش قال؟ وأرسلناه إلى 100,000 أو بعد 70 سنة صاروا 100,000 أو يزيدون. بعث الله لهم النبي يونس. شوفوا النبي يونس وعظهم كما وعظهم الأنبياء من قبل. هل سمعون ولا لا؟ طبعا الأمة المتدينة عندما تفعل تصيبهم الغفلة وتقسو قلوبهم، أصبحت خافية. وانتم الآن سادة الأئمة والمشايخ عندما تلقون الخطوب والمواعظ هل يسمعكم الناس؟ لأن الأمة مريضة بغد. حنا ركبت الغفلة بصراحة، ركبت الغفلة. كم إمام وكم عالم وكم داعية في العالم الإسلامي ونسمعهم في المواقع في التلفزيون في المساجد، والأمة هي والانحراف لم يتغير، ما زال هو نفس الفساد نفس المعاصي. ربما هناك تغير نحو الأفضل ولكن بطيء جدا.
احنا كي نشوفوا هذه الحركة الباطئة نتوقع أن الأمة ممكن تصلح وترجع لنا بعد 100 سنة و 200 سنة. مش ممكن، لأن الأمم التي تنحرف عن دينها مش من السير ترجع. ولهذا الأنبياء في تلك الفترة بعد سليمان بالرغم أنهم أدوا دور كبير وجهودات ضخمة بذلوها ولكن لم تنفع. النبي يونس عندما رأى قومه قد أصروا على المعصية قال له كلمة بوحي من الله تعالى أوحى له، قال له إذا بقيتم على المعصية فانتظروا عقابا من الله يأتيكم بعد 40 يوم. قلت لكم 40 يوم، هاي فرصة، إما تتوبوا وإما إن الله تعالى يأخذكم بعذاب البلاد كما أخذ قوم نوح وقوم عاد وقوم ثمود. وبقى مسكت. مرت 35 يوم لم يتغير شيء. 35 يوم وهم مهددون عارفين الله. شوفوا بشاعة النفس البشرية كي تكون النفس أمارة بالسوء، تعرف الحق وعن بالها ستتعذب ومع ذلك لا تبالي. سيطرت الشهوات وغلبت الدنيا على النفوس. الدنيا زخرفها وزينتها قوية جدا، ما نلعبوش يا إخواني الأعزاء، راهي شيء صعيب. النبي يونس لما شافهم 35 يوم لم تهل قلوبهم ولم يتوبوا قرر أن يخرج من العراق وركب في السفينة كان متجه إلى لبنان. لكن حدث في البحر حادث، عارفين اخترع القوم والقرعة جات فيه هو رموه في البحر فالتقمه الحوت. ترتيب إلهي والله، ترتيب إلهي. التقمه الحوت ليعود به إلى نهر دجلة، طول بلع الحوت ورجع به إلى نهر دجلة ورفضه. هذه الحقيقة. يبقى حي لو كنا جاتش حكمة إلهية وترتيب إلهي يبقى حي في وقت الحوت؟ ما يبقاش حي، ترتيب إلهي، حكمة ربانية. ولما ألقاه الحوت في نهر دجلة وجد قومه قد تابوا على شرير كشاف يونس خرج، ظنوا أن العذاب واقع بهم. الآن المطر قد فوق الرأس، تابوا توبة أحسن توبة في التاريخ. ما كاينش قوم تابوا كده إلى درجة أن الله خلدها في القرآن في سورة يونس. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إلا قوم يونس لما آمنوا، معناها لما تابوا هم مؤمنين، آمنوا بمعنى تاب، كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا، معناها حررناهم من الأسر، عدناهم إلى بلادهم. شوفوا قيمة التوبة وقيمة الصلاح. لما كانوا فاسدين وعاصين الله كان معاقبهم بعذاب الأسر. صح لما تابوا وأصلحوا أمرهم مع الله رجعهم بلادهم وحررهم من الأسر. كيفاش تابوا السهل؟ هذيك ال5 أيام الأبقار قرروا فيها الصيام 5 أيام ما كانوا وشرب، هما صايمين صيام متواصل. قال لك على الأقل كي يجينا العذاب يجي نموت وإحنا صايمين 5 أيام. هذه التوبة اللي ذكرها ربي في سورة يونس. وما كانش أمة أبدا تابت 5 أيام إلا قوم يونس. قال يونس فقط. كيفاش رجعوا لبلادهم؟ هذه لازم نذكرها أمام التاريخ. في ذلك الوقت كانت دولة الفرس دولة نامية وبلغت من القوة شأن. هذاك ظهرت دولة الفرس وكان بيناتها وبين مملكة بابل حروب. بنو إسرائيل هذوكم لقاو تواصل مع الفرس وتفهموا معهم. قالوا لهم إذا نحن ساعدناكم وغلبتم البابليين بمساعدتنا هل ترجعوننا إلى بلدنا؟ داروا معاهدة باش تعرفوا اليهود منذ ذلك التاريخ راهم ما يحبوش العهد، بداوا منذ ذلك التاريخ. بالفعل
دار مكائد ونصر أهل الفرس، والفرس لما تغلب على البابليين أعادهم إلى بلادهم. ولكن بنو إسرائيل لما عادوا إلى بلادهم أخذوا كل الكنوز من نينوى. لهذا احنا استقروا في سورة الإسراء: ثم رددنا لكم الكرة وجعلناكم أكثر أموالا وجعلناكم أكثر، يعني أمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. امددناكم بأموال، يعني بنو إسرائيل لما رجعوا إلى البلاد ما رجعوا أغنياء. في عهد من؟ في عهد النبي يونس لما رجعوا إلى البلاد، لكن تحت من؟ تحت حكم الفرس. الآن احتلوا الفرس، أصبحوا يتمتعون باستقلال ذاتي، يعني حكم القضاء بلادهم، لكن متابعين للفرس عسكريا سياسيا. إذن مملكتهم ذهبت، قوتهم ذهبت، انتهت. الآن هم باقون في التاريخ، لكن مش مملكة التي بناها داود وسليمان، مش مستقلين، مش أحرار، وبقوا تحت الاحتلال الفارسي. وأعادوا بناء المسجد الأقصى، عودوا بنوه في عهد النبي يونس، عودوا بنوه. لهذا احنا نقرأ بعد: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. معنى المسجد الآن موجود، زادوا بنوه. إذن نلاحظ باللي المسجد الأقصى في تاريخه مر بظروف مؤلمة جدا وقاسية وحائكة. احتلال بابلين للمسجد الأقصى 70 سنة، 70 سنة كان وهو مدمر. من أعاد بناءه ومن حرر أرض فلسطين من البابلين؟ النبي يونس. هذه الحكم تعظها النبي يونس، معناها النبوة كانت حاضرة. هذا مسجد مركز دين لأمة لا يمكن أن يحرر إلا بنبوة، حرره نبي. بعد ظهر عيسى عليه السلام. معلش نكمل الشيخ ما بقاش يسلم. ظهر عيسى عليه السلام لمن؟ ظهر لبني إسرائيل يخاطبهم كما في سورة صف: يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة. راني جئتكم بالتوراة الحقيقية، لأنه هو بعد احتلال بابل فقدت التوراة، حرفوها وهم في الموصل في نينوى، كتبوا يسموه هم التلمود كتبوه في نينوى وجاءوا به وحكموا به واعتقدوا أنها هي التوراة. جاء عيسى بعد 600 سنة قال لهم لا، قال لهم التوراة الحقيقية هي هذه: بعثني الله إليكم بالتوراة الحقيقية التي أنزلت على موسى. عيسى عليه السلام جاء بالشريعة، جاء بشريعة التوراة، لكن سميت الإنجيل لأن فيها مواعظ وحكم، فيها كلمات عيسى وفيها بعض التشريعات المكملة. حسنا سميت الإنجيل. هل آمن به بنو إسرائيل؟ حاولوا قتله وحاصروه وضايقوه وظلوا يبحثون عنه، إلى درجة أن الله عز وجل شبه لهم رجلا بعيسى فقتلوه وظنوا أنهم قتلوا عيسى، ولكن عيسى رفعه الله إليه. وراحت الدعاية أن اليهود قتلوا المسيح، اليهود قتلوا المسيح. من بقي بعد المسيح في مملكة بني إسرائيل في أرض فلسطين؟ بقي أنصار عيسى الحواريون. اضطهدهم اليهود فتفرقوا، بعضهم ذهب إلى روما، بعضهم إلى أثينا، بعضهم إلى اسكندرية، بعضهم إلى اليمن. الذين ذهبوا إلى روما نشروا الدعوة، نشروا في الدعوة، فتوقفها بعض الجند ودخلوا بها إلى القصر، وانتشرت الدعوة في القصر، فكان الملك قسطنطين تنصر. الملك قسطنطين هو أول ملك روماني يدخل في النصرانية،
وأيضا تنصرت معهم الملكة هيلانا. الملكة هيلانا أسرب في قلبها كراهية اليهود، اعتقدت أنهم قتلوا عيسى عليه السلام. وش عملت؟ جهزت حملة عسكرية قوية جدا، هذا بعد عيسى ب 130 سنة، سنة 130 سنة. جاءت هذيك الحملة العسكرية التي تقودها الملكة هيلانا وغزت أرض فلسطين، غزوة احتلت فلسطين وأخرجت منها جميع اليهود. الآن اليهود خرجوا من فلسطين نهائيا، ولم يعودوا إليها إلى سنة 48 عندما تخاذل العرب 48 والرجل، بل الكل خرجته الملكة هيلانا قبل بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بحوالي 400 سنة، بحوالي 400 سنة. لكن الملكة هيلانا عندما احتلت فلسطين واخرجت منها جميع اليهود هدمت المسجد ليسوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوها أول مرة. هدموه، تهدم في عهد الملكة هيلانا، مش هدمت فقط، جعلته مزبلة وأمرت جميع السكان بأن يرموا القمامة فيه، وبنت بجواره كنيسة القيامة، وأصبح المسجد الأقصى مهدم هذه المرة مش 70 سنة، كم؟ 400 سنة، حتى بعث الله النبي محمد وذكر في سورة الإسراء وتشوق المسلمون إلى رؤية المسجد الأقصى. من فتح فلسطين؟ عبيدة عامر بن الجراح في عهد عمر بن الخطاب. إذن النبوة مرة ثانية تعود. هؤلاء كانوا على دين ونبوة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، صحابة كبار عظام، هم الذين حرروا المسجد وأخرجوا الرومان من فلسطين. إذن احنا المسلمون فلسطين عمن أخذناها؟ عن اليهود أم عن الرومان؟ عن الرومان. ليه اليهود يسألون حاجة يروح يرجعوا من الرومان؟ يا أخي الرومان هم اللي يخرجوهم من فلسطين، هم اللي دولهم بلادهم. حنا ديناها من عند الرومان، جيناهم ساكنين فيها 400 سنة قبل الإسلام، 400 سنة قبل مجيء الإسلام، ديناها من عند الرومان، يروحوا هم يرجعوا من عند الرومان. فهمنا القصة. ولما فتح عبيد عامر بن الجراح فلسطين القساوسة ما حبوش يعطوا المفاتيح، قالوا له الأوصاف نتاع فاتح القدس لا تنطبق عليك. ما له كلم أمير المؤمنين عمر الخطاب، جاء أول خليفة من خلفاء المسلمين يزور بلدا فتح هو عمر الخطاب بدعوة من القساوسة. لما رأوا عمر شافوا أن هذه الصفات تنطبق عليه فسلموا المفاتيح. عمر الخطاب سألهم عن محراب داود، قال دلوني على محراب داود الذي بناه داود، فدلوه. فلما رآه بكى، رآه مزبلة فيه القمامات، بكى بكاء شديدا وطلب من المسلمين أن نظفوه وأعاد بناءه بناء بسيطا. وكان عمر الخطاب أول من صلى فيه من المسلمين، وكان داود أول من صلى فيه من بني إسرائيل. صلى فيه عمر الخطاب وظل المسجد كذلك حتى العهد الأموي في عهد الملك بن مروان، أمر بتشييده وبنائه. بدأوا يبنوها عام 67 للهجرة وكملوه سنة 74 للهجرة، يعني حوالي 7 سنوات. 7 سنوات بني بهذا الشكل. شفتوا هذا الشكل من عهد الخليفة عبد الملك بن مروان إلا أنه تطور. الفاطميين دخلوا عليه بعض التحسينات، ثم الأتراك العثمانيين دخلوا عليه بعض التحسينات، وبقي كما هو لم يهدم منذ أن قبضه المسلمون. هذه معجزة. منذ أن وضع المسلمون أيديهم على المسجد الأقصى هذا هدم من قبل مرتين في عهد بني إسرائيل تهديما كاملا، بل في عهد الملكة هيلانا
وجعل مزرعة صح لمعت في أيدي المسلمين. هل هدم؟ لم يهدم. احتل في زمن الصليبيين 90 سنة محتل، لكن بقي تماما، والمسلمون لم يتوانوا عن تحريره في عهد صلاح الدين الأيوبي. وهذا العهد أنا نحب أخليه المحاضرة الأخرى، لأنك باش نتكلم عن صلاح الدين لازم نتكلم عن فترة قبله. والله صدقوا، والله إن ملامح النبوة قد ظهرت قبل صلاح الدين. عن بالكم شكون ظهر قبل صلاح الدين؟ ظهورهم، بركتهم، وباستقامة الشعب على يديهم تحرر القدس. صلاح الدين كان قائد جيش، لكن الجيش، قيادة الجيش، أفراد الجيش، من هم الجيش؟ أبناء المدارس القادرية، أبناء المدارس السهروردية، أبناء المدارس العدوية نسبة إلى عدي بن مسلم. أول من ظهر أبو حامد الغزالي، هو اللي جاب منهج التصوف الجديد. وكان الشيخ عبد القادر الجيلاني في ذلك الوقت تتلمذ على يد أبي حامد الغزالي في آخر عمره. وأبو حامد الغزالي هو الذي نصبه في مكانه للتدريس. مات أبو حامد الغزالي وبقي الشيخ عبد القادر الجيلاني نسبة إلى جيلان أو كيلان، هي مدينة في طوس في خراسان. خراسان هي أفغانستان الآن، كان يعيش في مدينة جبلية، لكن من بعد نزل إلى بغداد. والله كان معظما، وأول من عظمه جميع الفقهاء الحنابلة بما فيه ابن تيمية. عارفين ابن تيمية تجمل على يديه ولا لا؟ لأن الشيخ عبد القادر الجيلاني كان شيخ الحنابلة، شيخهم، وكان فقيه، وهو أول من جمع بين الفقه والتصوف. وقبل أن يموت أسس مدارس، وأول المدارس التي أسست وتقوم بتدريس التصوف والفقه المدارس القادرية في بغداد وعواصم الأقاليم. ثم أسست المدارس العدوية. بعد المدارس العدوية أسست في مناطق الأكراد، لأن عدوي ابن مسافر كان كردي. وصلاح الدين الأيوبي كان عدوي لأنه كردي، لكن الجيش وقادة الجيش إما قادرية وأشاعرة، نقولوا شافعية ولا حنفية، وكانوا حتى حنابلة. وقرأت كلاما لابن تيمية وللحافظ الذهبي وللنووي وللمنذري عن الشيخ عبد القادر الجيلاني، كلام ممتاز جدا، ما قدحوا فيه ولا ذموه، بالعكس والله قد أطرى عليه الشيخ ابن تيمية إطراء كنت أتمنى لو أن السلفية قرؤناه، كنت أتمنى بالشعر. يا أخي شيخهم ابن تيمية، يا أخي شيخهم تتلمذ عليه عبد القادر الجيلاني، وكان تلميذا، وكان يقدره ويعظمه، باعتبار عبد القادر الجيلاني كان هو فقيه الحنابلة في ذلك الزمان، هو شيخ الحنابلة، فكانوا يعظمونه جميعا. أنا في إطار تحضير دراسة لسيرة الشيخ عبد القادر إن شاء الله أكملها، إن شاء الله تكون مناسبة قادمة ندير فيها محاضرة كاملة لساعتين، إذا كان ممكن تكون مدة ساعتين باش نوفي سيرة هذا الرجل. ساعتين ولا أكثر، لأن لقيت معلومات راح نعتمد على مصادر باش ندير بحث ما يكونش أقل من 60 أو 70 صفحة. إن شاء الله نقدموه نحطه هنا للزاوية اللي يحب يقرأ سيرة أو تاريخ سيد عبد القادر يقرأ. ظهر في فترة وكان تمهيد لتحرير القدس، هو أبو حامد الغزالي ومجموعة أخرى من المربين والمتصوفين. أنا نكتفي بهذا، حبيت فقط نوصل رسالة باللي المسجد الأقصى هدم واحتل في زمن قبل أن يصبح في يد المسلمين. لما عاد الأمر إلى المسلمين
ها نحن نشاهد الآن مرارا يقتلون ويذبحون، مجازر، محارق، ناس تهدم البيوت على رؤوسهم من أجل المقصد المسجد الأقصى، راضون بقدر الله، ما خافوا ولا ذلوا ولا هربوا، لأن أمانة المسلمون يحسون أن هذه أمانة مش ممكن يتخلوا عليها. هذا لما عاد المسجد الأقصى إلى المسلمين وربي نصرهم إن شاء الله. والتاريخ نتاعو كما ذكرت احتل المرة الأولى 70 سنة، ثم المرة الثانية 400 سنة وهدم، لكن عندما احتل في زمن المسلمين 90 سنة احتلوا الصليبيون لم يهدموا، بقي كما هو. والآن هو محتل ولا يمكن أن يحرر إلا بطريق النبوة. معناها لازم تجي مرحلة كما سبقت صلاح الدين أيوبي، مرحلة إعادة صياغة الأمة بالتربية الروحية وبالتصوف. إذا ظهر هذا الجيل كما ظهر من قبل ستحرر القدس إن شاء الله. في المستقبل يكون لنا إن شاء الله مداخلات أخرى نكمل هذا الموضوع.